نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. لا يزال العلم يقف متحيرا أمام الكثير من الظواهر والوقائع التي تخالف منطقه العقلاني الذي لا يقبل الاعتراف بكل ما يخالف قواعد العلم ونظرياته وأساليب البحث العلمي التي تعتبر الركيزة الأساسية لمعظم ما توصل إليه العقل البشري من العلوم في شتى المجالات. فغالبا ما يلجأ إلى الأساطير والخرافات والماورائيات لتبرير فشله في تفسير وفهم تلك الظاهرة. ولعل إحدى تلك الظواهر هي ما عرفت بلعنة لاحقت كل من له علاقة بالفعل وزمانه، حتى ولو بعد فترة زمنية قد تطول أو قد تقصر. إنها لعنة الفراعنة. قبل 98 عاما، في السنة 1922 تم اكتشاف مقبرة الفرعون الأكبر التي أثارت بعدها جدلا واسعا، وكانت للفرعون المصري توت عنخ آمون. بدأت الحكاية عندما اكتشف الإنجليزيان هاورد كارتر واللورد كارنارفون مقبرة الملك توت عنخ آمون. كانت الفرحة في هذا الاكتشاف التاريخي كبيرة لدى المستكشفين، لدرجة إغفالهم نقشا للغة المصرية القديمة على جدار المقبرة تحذر من تدنيس المقبرة والمساس بمحتوياتها. كان نص هذا النقش يقول: لا تفتح التابوت فسيذبح الموت بجناحيه كل من يجرؤ على إزعاجنا. ولكن الفرح أعمى عيون علماء الآثار الذين سارعوا إلى الاحتفال بهذا الإنجاز الكبير لاكتشافهم أهم مقبرة في التاريخ. كان التفسير الأولي للتحذير المكتوب بالفرعونية بعبارات التهديد والوعيد هو أن الفراعنة أرادوا بذلك تخويف اللصوص من الاقتراب للمقبرة وسرقة محتوياتها الثمينة التي لا تقدر بثمن، فمضوا في احتفالهم دون معرفة لديهم بما هو آت وماذا ينتظرهم. بعد أن عاد اللورد كارنارفون إلى القاهرة، بدأت الأحداث الغامضة تظهر لتكشف النقاب عن مصير غامض سيسدل الستار عن حياة المشاركين في اكتشاف مقبرة الفرعون المصري، حيث تعرض اللورد كارنارفون إلى حمى غامضة لم يستطع الأطباء معرفة ماهيتها وما أسبابها، ما أودى بحياته بالتزامن مع انقطاع التيار الكهربائي عن مدينة القاهرة بأسرها في نفس اللحظات التي مات فيها اللورد. حاول البعض تفسير حمى اللورد كارنارفون بأنها نتيجة لدغة بعوضة له، ولكن ما حدث من انقطاع للتيار الكهربائي بالتزامن مع لحظة الوفاة جعلهم يستبعدون ذلك فيما بعد، خصوصا بعد أن توالت الأحداث والمصائب على أعضاء فريق الاكتشاف ليحصدهم الموت واحدا تلو الآخر، حيث أن الحمى لم تكن هي السبب الوحيد للموت، بل إن البعض من أعضاء الفريق قد مات دون سبب واضح، كتلك النهاية التي وضعت حدا لحياة سكرتير العالم هاورد كارتر، مما دفع والده إلى الانتحار حزنا عليه. فمات الرجل مع والده، وفي تشييع جنازته داس الحصان الذي يجر جنازته طفلا صغيرا فقتله. لم يتوقف الأمر عند هذا الحد، فقد توالت الأحداث الغامضة لبقية أعضاء فريق اكتشاف المقبرة الفرعونية، حيث أصيب عدد منهم بالجنون،
بل إن علماء مصريين كانت لهم مساهمات ودور في نقل كنوز فرعونية إلى باريس لدراستها في مختبرات هناك قد فاجأهم الموت بعد أيام قليلة فقط. على الرغم من كل ما حدث لأعضاء فريق الاكتشاف من نهايات مأساوية، إلا أن علماء الآثار رفضوا ربطها باكتشاف المقبرة، واعتبروا كل ذلك مصادفة ليس إلا، بل إنهم رفضوا التصريح بمصطلح لعنة، وبرروا ذلك بأن العالم هاورد كارتر لم يصبه أي مكروه، إلا أن الكثيرين منهم لا يجرؤون على اكتشاف قبور فرعونية أخرى ولا حتى زيارة الآثار الفرعونية، كما قام معظم الأثرياء الذين يقتنون بعض الآثار والتماثيل الفرعونية الباهظة الثمن بالتخلص منها خوفا من تلك اللعنة المزعومة. بعد 4 سنوات من تلك الحوادث، توفي عالم الآثار والتر إمري دون سبب أمام عيني مساعده، وذلك في نفس الليلة التي اكتشف فيها أحد القبور الفرعونية. وهناك الطبيب بيلهارس مكتشف دودة البلهارسيا الذي توفي بعد يومين من زيارته لآثار الفراعنة الموجودة في الأقصر. أما أغرب ما حدث على الإطلاق فهو ما حدث لمفتش الآثار المصري الذي طلب منه المسؤولون في مصر أن يرسل بعضا من كنوز الفراعنة إلى باريس لتعرض في المتاحف لفترة بسيطة ثم تعود بعد ذلك إلى القاهرة، إلا أن المفتش حاول مع المسؤولين متوسلا ألا يجبروه على فعل ذلك، وذلك فقط لسماعه عن لعنة الفراعنة، وقد حاول كل جهده أن يمنع عملية انتقال الآثار من مصر إلى باريس، إلا أن كل محاولاته فشلت في ذلك. وبعد 1 أيام كان المفتش يعبر الشارع، وعلى حين غفلة منه دهسته سيارة في الشارع ليموت بعدها في المستشفى. تحدث الدكتور عز الدين طه عن الفطريات وعن السموم التي نثرها الفراعنة فوق قبورهم، وعن البكتيريا التي تنشط فوق جلد المومياء المتحلل، لكن هذا لم يكن يفسر حالات الجنون والوفاة المفاجئة أو الانتحار بدون سبب، بل إن الدكتور عز الدين طه نفسه لقي مصرعه بعد تصريحه هذا بأسابيع قليلة في حادثة سيارة، وظلت أسطورة لعنة الفراعنة معلقة لا تجرؤ أي جهة مسؤولة على الاعتراف بها. قبل اكتشاف مقبرة توت عنخ آمون وكل الحوادث التي تلتها، لنعد بالزمن إلى الوراء حوالي 100 عام، وبالتحديد في عام 1822 عندما نجح العالم الشهير شامبليون في فك رموز حجر رشيد وقراءة الكتابات الفرعونية، ويرجع إليه الفضل في معرفة الكثير من أسرار الكتابة الهيروغليفية. هذا العالم الشهير لم تكن خاتمته بعيدة عن لعنة الفراعنة، فبعد أن منحته أكاديمية باريس لقب أستاذ المصريات على اكتشافه سر حجر رشيد، سافر على رأس بعثة فرنسية بتمويل من ملك فرنسا شارل العاشر لاكتشافه أسرار الحضارة الفرعونية، ولكنه لم يعلم بأنها بداية النهاية، لأنه مات بعد عودته مباشرة من رحلته إلى مصر بعد أن أصيب بالشلل، دون أن يستطيع الأطباء معرفة الأسباب التي أدت إلى وفاته، لتنتهي حياته وهو لم يتجاوز 42 من عمره. إذن هل كل ما حدث هي ظاهرة ما ورائية سميت بلعنة الفرعون، أم أن للعلم رأي آخر؟ حاول الكثيرون تفسير حوادث الموت ذات العلاقة بكل من ساهم في اكتشاف مقبرة توت عنخ آمون بإخضاع ظروف تلك الحوادث لمنطق علمي لا يعترف بالخوارق والماورائيات، حيث يعتقد بعض العلماء أن السبب في موت من دخل المقبرة يعود إلى
قيام الفراعنة قديما بنشر الفطريات والسموم القاتلة في معابدهم ومقابرهم لحمايتها من تدخل الغرباء واللصوص، كما أن للبكتيريا التي تنمو على المومياوات يد في الحمى المفاجئة التي أصابت من دخل المقابر. الاحتمال الثاني يعود لطبيعة الهواء في هذه المقابر القديمة، فهو يصبح ملوثا بفطريات قاتلة بسبب عدم تهوية المكان لمئات السنين، ويعرض ذلك كل من استنشق الهواء إلى خطر العدوى والموت. كما أن الاكتشافات المتتالية تؤكد أن المغارات والمقابر الفرعونية القديمة تحتوي على نسب مرتفعة من غاز الرادون المشع الذي يتركز في الأماكن الصخرية المغلقة مثل أقبية المنازل والمناجم والقبور الفرعونية المبنية في وسط الحجارة والصخور. وكانت الكثير من الاختبارات أثبتت أن مقابر الفراعنة تحتوي نسبا مرتفعة من هذا الغاز المشع الذي ينتج عن تحلل اليورانيوم في التربة والصخور، وخاصة الصخور الجرانيتية. وما بين التكذيب لأسطورة لعنة الفراعنة أو التصديق بها، تبقى حوادث الموت المرتبطة بها تتأرجح ما بين الحقيقة والخيال، ليظل الأمر مثارا للفضول والجدل معا. ينتظر العلم كي يتوصل إلى تفسير يكشف الستار عن أدلة علمية دامغة تستطيع أن تفسر كل تلك الحوادث، بعيدا عن الافتراضات التي لا تقنع الطرف المؤيد لوجود تلك اللعنة.